أصدقائي، كل عام وانتم بخير ورمضان كريم. بهذا الفيديو حابب أشارك معاكم آخر مشروع اشتغلت عليه بهذا الشهر الكريم. رمضان فيه له أجواء خاصة منلاحظها في المدن والشوارع وحتى على جدران البيوت. راح تلاقي الناس بتتنافس كيف تزين البيوت بحيث إنها تظهر الأجواء الرمضانية. الزينة والأضواء هاي عادة بتشتغل من غروب الشمس حتى صباح تاني يوم. بهذا المشروع حابب أشارك مساهمتي بهذا الموضوع بحيث إني راح أخلي هاي العملية بشكل أوتوماتيكي، بحيث إنه هاي الزينة تشتغل بناء على أوقات الأذان، وأضيف هاي الجزئية لسمارت هوم أوتوميشن سيستم اللي عندي. هلأ منطقيا أتمتت هذا الموضوع بناء على شدة ضوء الشمس عن طريق فوتوسيل مثلا راح يكون أسهل، ولكني حبيت إني أضيف الروح الرمضانية لهذا المشروع، بحيث إنه الإضاءة راح تكون شغالة طالما إنه الصايم مسموح له ياكل خلال شهر الصيام. بشكل أوضح إنه تكون الزينة هاي شغالة من أذان المغرب حتى أذان الفجر يوميا بدون أي تفاعل بشري. راح يكون في لينك تحت الفيديو فيه التصاميم والقطع اللي استخدمتها وكل التفاصيل التقنية، وإن شاء الله راح أكون جاهز للرد على استفساراتكم، وشاركوني بتعليقاتكم. رمضان كريم.